السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم في فيديو جديد، وبهذا الفيديو راح يكون كيف تعرف ان موبايلك او الجوال اصلي 100%. طبعا الشرح مو هذا، طبعا هذا موقعي ايدرويد، طبعا مدونة الكترونية احط بها اخر اخبار تقنية. ما علينا، مو هذا موضوعنا. موضوعنا هو نعرف كيف اذا كان الجوال اصلي 100% او لا. طبعا اللي راح نسوي انه ننتقل الى الموبايل او الجوال ونضغط نجمة مربع 06 مربع. بعدها راح تطلع لنا هاي الواجهة. ننقل هذا الرقم، طبعا اللي محدد ب slash هذا 01 ما علينا بيه، نحدد بس، ناخذ الرقم بس هذا الطويل، ونروح على هذا الموقع www.imei.info ونحط الرقم هنا. بعد ما حطينا الرقم نضغط على check. مثل ما تلاحظون الآن طلع لي الجهاز، معلومات يعني عن الجهاز. هذا الدليل ان الجهاز اصلي. راح يطلع لك كل شيء يخص الجهاز هنا. هذه نهاية الفيديو، اتمنى ما تنسون تسوون like وتشترك بقناتي اذا كنت ما مشترك، وشوف دروس السابقة. طبعا ما اعرف ليش، لان مستوى القناة متراجع كثير، الصراحة ما اعرف. المهم حطوا لي like وان شاء الله راح ارجع لكم كل شيء جديد وحصري.